اخباركم ايه؟ تعالوا النهارده اقول لكم على اول حاجه من وصفات العيد. هنعمل كحك العيد ناعم ودايب وفاخر، تقدروا تقولوا عليه حاجه كده زي الكتاب ما بيقول. محقق المعادله ان هو مظبوط وبيقطم معاكم، وفي نفس الوقت انا صبعي ما بيبذلش اي مجهود. دايب دوبان يا جماعه مش طبيعي. هقول لكم على كل التكات اللي تطلعوا معاكم مظبوط، لو عايزينه دايب لو عايزينه ماسك نفسه شويه، ازاي يطلع مستوي، والتحميصه المظبوطه بتاعته من غير مقدمات كتير. خلونا نبدأ على طول. ما تنسوش الفيديو لو عجبكم اللايك والشير. اول حاجة عندنا دقيق، ده دقيق نوع فاخر. دول 3 كوبايات عشان نجرب في كمية صغيرة كده. 3 كوبايات يعني 400 جرام، عليهم رشة ملح. يفضل ان هو يكون فاخر، لو مش متوفر استعملوا اي نوع دقيق عندكم. الاساس في كحك السمنة لازم يطلع نوعها كويس جدا. دول 250 جرام او ربع كيلو من السمنة، نوعها حلو. هحطها على النار تقدح، وتقدروا تخلوها 200 جرام، يعني نص كمية الدقيق. دول 3/4 كوباية من النشا، وده السر اللي هقولكوا دلوقتي هيعمل ايه في الكحك. 3/4 كوباية يعني تقريبا 80 جرام. بالمعلقة 4 معالق بالظبط من المية، مش اكتر من كده. عليهم معلقة سكر ومعلقة خميرة، وهندوبهم ونحطهم على جنب لحد ما الخميرة تشتغل. الكمية دي تقدروا تخلوها ميكس من المية واللبن، انما عشان يعيش اكتر بتبقى المية. و4 معالق كبار من السمسم. حطيت المكونات الجافة على بعضها، الدقيق وعليه النشا، والنشا هو اللي بيخلي الكحك يطلع دايب. هنحط السمسم، واحط معلقة صغيرة من المحلب او اللي هو ريحة الكحك، والسمنة بعد ما سخنت. وانا بالنسبة لي السمنة المقدوحة هي اساس الكحك بصراحة. انا جربت النوع التاني اللي هو ميكس مثلا من البارد على السخن. بصراحة طعم الكحك بتاع زمان والاصلي هو الكحك اللي بالسمنة المقدوحة. طبعا خدوا بالكم السمنه بتبقى سخنه، فتقلبوا كده بالمعلقه. النشا يا جماعه على عكس ما انتم متوقعين هو اللي بيخلي الدقيق ما يطلعش الجلوتين بتاعه، فبالتالي ما يعملش عرق وينشف معاكم. بعد ما لميتها بس كده، هنزل بقى بكميه الميه، هم 4 معالق بس، ما تزودوش عن كده الا لو احتاجت، وهقول لكم امتى هتحتاج. هنزود برضو معلقه او 2 بالكتير. الميه كل ما بتزيد كل ما الكحك بينشف، يبقى النشا هو اللي بيخليه ناعم ودايب، وكتر الميه هو اللي بينشفه. بعد ما بتحطوا الميه هتلاقوا الموضوع ظبط كده شويه، استنوا عليها لما تهدى. وبعدين ما بين ايدينا بقى هنبدا نبسها، يعني باخد كل شويه لحد ما اعدي عليهم كلهم وافركها كده ما بين ايديا، اتاكد ان السمنه غلفت كل دقيقه. حلو. موضوع البس ده ما تبالغوش فيه، بالكتير قوي 3 4 دقايق. تتاكدوا بس ان الدنيا كلها اندمجت حلو مع بعضها. انا بوقف لما بعمل اختبار كده، ان انا باخد جزء من العجينه واضغطها ما بين ايديا. لقيتوها بتشقق، ارجعوا تاني اعملوا دقيقة مثلا ولا حاجة. تبستوها كده. لو لقيتوها برضو لسه بتشقق، يبقى نوع دي محتاج سمنة، هنزود معلقة واحدة بس. ونرجع نعجن تاني، برضو حاجة بسيطة نلم. لو لقيتوها طرية قوي معاكوا كده ومش عارفين تتحكموا فيها، هنزود معلقة واحدة من المية، معلقتين بالكتير، وبرضو بالتدريج احط معلقة واختبرها. بحطها برضو ما بين ايديا واضغط عليها كده، هي لا بتشقق ولا اي حاجة، ومظبوطة مش سايحة في ايديا، يبقى هي كده تمام. طبعا التشكيل وهي دافية بيبقى احسن كتير من انها تبرد، فما تقعدوش كتير لحد ما العجينة تبرد معاكم. هنبدأ بقى نكورها. انا عملت الواحدة تبقى 30 جرام تقريبا، ده نفس حجم الجاهزة، بتبقى صغيرة كده وعلى قد قطمة واحدة. خدوا بالكم يا جماعة من كذا حاجة. نوع السمنة لازم يبقى نظيف وكويس. النشا جربوه، انتوا مش هتصدقوا الذوبان اللي بيعملوه في الكحك عامل ازاي. انا بعد ما كورتهم بقى حطيتهم في الصينيه، وبالبصامه لما بضغط عليها هي بتتبطط اصلا. طبعا انتوا لو هتعملوها بالمنقاش يبقى بططوها الاول وظبطوا وبعدين انقشوها. احنا الحقيقه بنختار الطريق السهل، فبنعمل بالبصامه على طول. الفرن مجهزاه جنبي من 10 دقايق على حراره من 170 ل 180. بدخله بياخد تقريبا من ربع ساعه لتلت ساعه. اهم حاجه انه ياخد اللون اللي انتوا شايفينه ده، اللي هو ذهبي غامق شويه، يعني تشموا ريحه الدقيق وهو مستوي. هو ده اللي بيبقى ظابط بالظبط طعم الكحك. اول ما يطلع من الفرن طبعا سيبوه شويه لحد ما يبرد خالص، لان هو هيبقى دايب يا جماعه، فهيتبهدل معاكم. استنوا عليه لما يبرد. عايزه اقول لكم انه رهيب، يعني انا ما ببذلش اي مجهود خالص علشان اوريكم ان هو دايب ولا لا. انا صبعي مجرد بس بيجي عليه كده. طبعا انتوا لو بتحبوه انشف من كده شويه هتزودوا معاكم الميه بالمعلقه. الميه بتزيد بالمعلقه،
تقدروا كمان تقللوا شوية من كمية السمنة، تخلوها بالظبط نص الدقيق. انا عاملة 400 عليهم 250 سمنة، تقدروا تخلوها 200 لو انتوا عايزينه انشف من كده. والنشا يا جماعة ما تستغنوش عنه، بجد مش هتصدقوا ان انتوا عاملين الوصفة دي في البيت. بألف هنا وشفا ليكم، كل سنة وانتوا طيبين. جربوه قولوا لي رأيكم. دي احلى وصفة واظبط وصفة كحك هتجربوها حرفيا. اشوفكم المرة الجاية.